قبل سنوات أيها الأحبة كنت بالحرم النبوي أيام الدراسة الجامعية قبل سنوات، وكنت في الصف الأول في الحرم في فترة كان فيها الحجاج والمعتمرون والزوار قليل التردد على الحرم، هي فترة الاختبارات. ذهبت للحرم الساعة 10:30، جلست في الصف الأول، بدأت أقرأ بعض الكتب، كانت عندنا اختبارات. فجأة أيها الأحبة وإذ بذلك الشاب ربما يبلغ من العمر 27 أو 28 من عمره يدخل الحرم، وبدأ يطوف على الناس، كلما حدث إنسان طرده. ثم جاء إلي وقال لي: يا شيخ ممكن أسألك سؤال؟ قلت له: تفضل. قال: يا شيخ هل يغفر الله الذنوب؟ هل يغفر الله الذنوب؟ قلت له: نعم، إذا تاب العبد غفر الله ذنبه. فقال: يا شيخ لكن إذا كان الإنسان ما يصلي ولا يصوم؟ قلت: ولو كان ما يصلي ولا يصوم إذا تاب وأقبل إلى الله فإن الله يغفر ذنبه. فنظر إلي وقال لي: يا شيخ لكن الله شديد العقاب. قلت له: الله شديد العقاب لكنه أيضا غفور رحيم. فتأثر ذلك الشاب وقال لي: يا شيخ يعني لو قمت وصليت وتبت إلى الله، الله يقبل توبتي؟ قلت: نعم يقبل توبتك. فقام ذلك الشاب أيها الأحبة ووقف يصلي في وسط الحرم والناس ينظرون إليه بجواري. قال: الله أكبر وكبر، وبدأ يقرأ الفاتحة بصوت عالي أسمعه. قال: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم. أخذ يرددها وإن الدموع لتنهمر على خديه أيها الأحبة. ثم قطع صلاته وجاء مسرع صوبي وجثى على ركبتيه ووقف وجلس أمامي والدموع تسيل على خديه وهو يقول: الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم. قلت له: يا أخي نعم الله الرحمن الرحيم، لكن لماذا قطعت صلاتك؟ فنظر إلي بحزن وقال: لكن أنا الله ما يغفر لي يا شيخ، لكن أنا الله ما يغفر لي يا شيخ. فقلت له: لماذا؟ قال: لا، أنا أمثالي ما يغفر لهم. فقلت له: يا أخي يوجد ذنب أعظم من الكفر؟ قال: لا. قلت: إذن فالصحابة قد كانوا كافرين، منهم من يعبد الصنم والحجر والشجر إلا من رحم الله، فلما أسلموا إذا بهم منهم المبشرون بالجنة. يا أخي تب إلى الله، أقبل إلى الله. لماذا يقنط الشاب من رحمة رب العالمين؟ لماذا يسيء الظن بالله رب العالمين؟ أليس